السلام عليكم. اهلا بكم معايا في قناه امل كيتشن. النهارده هعمل معاكم بيتزا البيض، سهله جدا. تابعوا معايا الفيديو وشوفوا الطريقه، اتمنى تعجبكم ان شاء الله. معايا 3 بيض، فلفل الوان او فلفل اخضر المتوفر، معايا نص كوبايه كده من الجبنه الموتزاريلا، ومعايا زيتون، ودي جبنه رومي مقطعاها كده، جبنه رومي قديم مقطعاها مربعات. ممكن تستخدموا جبنه شيدر او اي نوع جبنه لها طعم قوي. دلوقتي هحط رشه كده من الفلفل الطازه، بيبقى طعمه حلو قوي وريحته قويه، بتغطي على ريحه البيض. هحط بقى كمان الفلفل، وهقلب. انا مش هضيف ملح لان الجبنه الرومي والزيتون فيهم ملح. الناس اللي بتحب الاكل مالح ممكن تزود شويه. جربتها بالزيتون والجبنه كده من غير الملح، فهي طعمها بيكون مظبوط جدا. هضيف نص الجبنه والنص التاني هحطه على الوش. معايا معلقه صغيره كده من السمن، ممكن تستخدموا زبده. هنزل بالمقادير اللي انا جهزتها. احاول اوزعها في الطاسه كده بالطريقه دي. انا بحب احط الجبنه على الوش كده، شكلها بيبقى حلو. دقيقتين كده على نار هاديه. باقي الجبنه الموتزاريلا هحطها على الوش. هي تقريبا كده خلاص استوت من تحت، بقالها دقيقتين على النار. دلوقتي انا هولع على الشوايه واحطها في الفرن تحت الشوايه دقيقه واحده بس عشان الجبنه تسيح، وارجع لكم. بعد ما حطيتها تحت الشوايه دقيقه بقت بالشكل ده. هرش على الوش كده شويه من دقه الزعتر بالسمسم. هقدمها في طبق. بقت جاهزه كده معانا، سهله جدا. اتمنى الطريقه تكون عجبتكم. لو عجبتكم ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب على القناه لو اول مره تزوروني.